مستنقعات ومياه آسنة خلفتها الأمطار التي شهدتها العاصمة نواكشوط بمقاطعة دار النعيم بولاية نواكشوط الشمالية فزادت من معاناة المنطقة وساكنها. منازل هجرها سكانها بسبب تسلل مياه الأمطار إليها، وورش عمل احتلتها المياه فتسببت في توقف عمل أصحابها. جانب من أوضاع سكان مقاطعة دار النعيم بولاية نواكشوط الشمالية مع أمطار الجمعة التي فاقمت أوضاعهم. أحمد صاحب ورشة عمل بمقاطعة دار النعيم غمرت مياه الأمطار الورشة التي يعمل فيها والتي تعد مصدر رزقه الوحيد بسبب تسرب المياه إليها. يسرد للمرابطون حجم الأضرار التي لحقت بورشته والمنزل الذي يقع على مقربة منه ويتولى الإشراف على شؤونه والذي هجره قاطنوه بفعل الأمطار التي احتلته. الدار أهلها مصيعة منها، من لهم سنتين وهم حالهم الماء بسبب تحويش وراها ملانة من الماء، تتسرب الماء داخل الدار وبيوتها كاملين راقنين، كذلك بيتي فيها مودي فيه ورشة عدد ثلاشات، إذا هو عاد وهلهم صيعة منه لهم هذا من الزمن، وهذا من خريف العام الأول، هو العام الأول هو وقت السنة يتكرر علينا، وبالتالي نضر حد ما نفس انتباه السلطات المعنية من أجل أنها تعتنى بالموضوع وتقبض بجدية وتعرف على أن هذه أسرة شردها هذا المياه اللي هي، وعلى أنها لا معيل لها. على حين يصف أحد سكان المنطقة أوضاع ساكنيها بعد الأمطار التي شهدتها بالصعبة، حيث عزلت بعض المناطق عن بعضها الآخر داعيا إلى تدخل حكومي عاجل للتخفيف من الأضرار التي خلفتها المياه. وندور حد يفرج علينا، لهم جزيرة هون ما نقدر نجو قدام، ما نقدر نخشوا مالنا مطرات وضايع قدامنا، وندور حد يفرج علينا، والله مالي ما يفرج علينا، يعطينا بلادنا نسكنوا فيها مع هاي البيدة اللي صبحت هناك فيها جزيرة، ما تلقى قاعد يعيش فيها. الشاشه ما يقدروا يحركوا، وهذا الشيء كبار كما ذلك، وندوروا الفرج من مولانا ومنكم لا تقدروا تفرجوا علينا، وعندنا لا مولانا وانتم، دولتنا ما لنا مهاجرين ولا لنا وعدنا نسب واحد، وندوروا لا حد يفرج علينا وانتم، قالوا للعمده وقالوا للوالي وقالوا للحاكم وقالوا للرئيس الجمهوريه الكبير. واحتلت مياه الامطار الشوارع الرئيسيه بالمنطقه وحصرت احياء واسعه بالمقاطعه وعرقلت حركه السير في بعضها الاخر، حيث تتجدد مع بدايه كل موسم امطار معاناه سكان المنطقه خاصه والعاصمة نواكشوط بشكل عام بفعل غياب الصرف الصحي، فيما اقتصر تدخل السلطات المحلية بالولاية على سحب مياه الأمطار بالشوارع والأحياء السكنية التي غمرتها المياه.